السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ منورين دايما قناة يومك اجمل مع ام فارس. لو لسه اول مرة تشوفيني ما تنسيش اللايك والشير للفيديو وتضغطوا على زر الجرس علشان اي فيديو جديد انزله ينزلوك على طول. يلا بقى بينا كده نعمل احلى صينية بسبوسة بالقشطة زي ما انتوا شايفينها كده، دايبة في البق دوبان. كملي بقى معايا الفيديو للآخر واتبعي المقادير بالظبط، وهتدعيلي عليها يا ست الكل، والكل هينبهر بجمالها وطعمها ومحدش هيصدق انك عاملاها في البيت. وكمان هقولكم على تكة بسيطة كده سبب نجاح البسبوسة. بسم الله الرحمن الرحيم. في طاسة على النار هجيب كوباية من السكر واقلبها كده زي ما انتوا شايفين، ايدك تكون فيها على طول لحد ما السكر يكرمل معايا بنفس اللون اللي انا عايزاه. انا وصلت اللون ده، ما تغمقيش عن كده، يعني اللون ده كويس جدا للبسبوسه. بنفس كوبايه السكر اللي انا معايره بيها السكر هضيف كوبايه من الميه. الكوبايه يكون موجوده معايا في كل المعيار. بعد كده ما ضفت كوبايه الميه هتحس ان السكر مسك معاكي شويه، هو هيفك الوقت. في حله كده على النار بقى وانا شغاله كده في البسبوسه، جبت كوبايتين من الميه وكوبايتين من السكر واديت لهم كده غلوه، وبعد كده نزلت كده برشه من الفانيليا وعصره من نص الليمونه. انا عايزه السيرم بتاع البسبوسه يكون سخن معايا بيغلي وانا شغاله في البسبوسه. بعد كده ما المية فكت معايا وبقت كده باللون اللي انتوا شايفينه ده، حطيت 4 معالق كده كبار من القشطة الفلاحي بتاعتنا او القشطة المعلبة اللي موجودة عندك حطيه. حركت بقى كده القشطة مع السكر المكرمل وقلبتهم، وبعد كده ضفت بقى كده معلقتين من السمنة البلدي كده الكبار علشان الريحة كده وانت بتاكلي البسبوسة يكون طعم القشطة وريحة السمنة البلدي. نقلبهم بقى كلهم مع بعض كده، السمنة والقشطة والسكر المكرمل. انا عايزة السمنة كده تسيح معايا. بعد بقى ما رفعت الخليط من على النار ضفت له كوباية من جوز الهند، نفس المعيار اللي انا بعاير بيه، كوباية من جوز الهند. قلبتها كويس، وبعد كده ضفت 3 كوبايات من دقيق البسبوسة. دقيق السميد الموجود عندك بالكيلو، يعني بنشتريه بالكيلو. ضفت 3 كوبايات نفس المعيار بالظبط، يعني الكوباية يكون موجودة معايا من اول الفيديو لاخر الفيديو في المعيار. اهم خطوة بقى واهم تكة اللي بتنجح لي البسبوسة، معلقة كده ايه من الكيك شيف او البيكنج باودر. قلبتهم كويس ويكون تقليب خفيف، يعني ما تقلبيش كتير في البسبوسة. طبعا دي بيطلعها معايا كده هشة من جوه، ما يكونش البسبوسة مكتومة. معلقة كبيرة كده من السمنة البلدي في الصينية وسيحتها كده في الصينية، ونزلت بخليط البسبوسة. طبعا شايفين الخليط السمك بتاعه عامل معايا ازاي. مش عايزاكي تعملي حاجة اكتر من كده، نفس المعيار والمقادير هتطلع معاكي ما شاء الله، هتطلعي استاذة فيها. وكل سويت كده الصينية وكنت مشغلة الفرن بتاعي على 180 درجة، حطيتها في الرف الوسطاني وهديت عليها النار ل 140 درجة يعني، وسبتها كده تستوى براحتها. وبعد كده اديت لها اللون من فوق بعد ما استوت من تحت. بعد ما خرجتها من الفرن السيرم بتاعي يكون سخن، يكون سخن بس مش لدرجة الغليان يعني. واول ما ضفت للبسبوسة البسبوسة شربت السيرم على طول، معنى كده ان البسبوسة بتاعتك ناجحة 100%. وبعد ما ضفت السيرم غطيته الصينية بصينية تانية او بأي فوطة عندك. سبتها كده هدت شوية، وبعد ما هدت كده زي ما انتوا شايفينها بتتكلم عن نفسها. عندي بقى جناش شوكولاتة، وعندي طبعا انا زينتها بالشوكولاتة وبالكراميل. وبعد كده هقطعها، بس الفيديو بتاع التقطيع مجاش. فطلع معايا مظبوطة وما شاء الله الخرطة بخرطتها، يعني ما بتتكسرش منك ولا اي حاجة بسبب انك ايه، عملت المقادير مظبوطة. وحطيت معلقة بيكنج باودر هي اللي طلعتها لي بالجمال والحلاوة اللي انتوا شايفينها دي. بجد طلع معايا تحفة، جربوها تعجبكم جدا. الطعم حكاية، وطعم وريحة السمنة البلدي ما اقولكمش بقى على الريحة وجمالها. البسبوسة بتاعتي بقى تستاهل لايك منكم حلو، وكومنت كده تدعولي فيه دعوة حلوة من القلب. واهم ملحوظة يا بنات علشان البسبوسة تطلع معاكي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، في حاجتين 2. اهم حاجة السيرم بتاعك يكون سخن، واهم حاجة تضيفي معلقة بيكنج باودر او كيك شيف. ده اللي بينجح البسبوسة وتطلع معاكي بالشكل والجمال اللي انتوا شايفينه ده.
يا رب يكون فيديو النهاردة عجبكم ويكون خفيف عليكم، وما تنسونيش في اللايك والشير للفيديو وتفعلوا زر الجرس علشان اي فيديو جديد انزله ينزلوك على طول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي. صل على محمد.